وليدي بعث message 7 ودقيقة لوليد عمته في برج البحري. انا كي بديت نحوس، كي لحقت 9 تاع الليل، عيطت لعمته، قلت بالك راح. ماهوش هو، ما يخرج وحده، ما يروحش وحده، يخاف. كي نقول لك منا الظلمة يخاف. هايك عمته كنت حاجة الطوالة تكون ما نديش ليه يخاف. عيطت لعمته، قلت بالك راح لعمته في برج البحري، بالك الطفل ما. عيطت لها، قلت لها شوفي شوفي راهي ما كاش هو. نطق وليدها مساميها، قال لها على قداش؟ قلت لها من الزوج مشتوش. وليدها نطق، قال لها كيف 7 ودقيقة؟ بعث لي فيديو. جات عمتو ذاك الصباح كانت عندي، السبت الصباح كانت عندي. تليفون ما عندوش، مانيش عارفه من جاب تليفون. دوكا التليفون هذاك النقطة تاعو، التليفون مش عارفه من جاب. ما قال لي والو. انا وليدي قال لي انا حنتغدى ونرقد. ما ك وموجد روحه حافظ، موجد روحه باش يقرا اختبارات الجمعه الخميس. قال لي ماما غدوه نهبطوا البحيره، قلت له ايه. قال لي ماما شدي لي حافظ ولا لا؟ حافظ، موجد روحه القراية كامل. وجد روحه ثاني اذا كد زعما. قال لي ماما كي تكمل، نهار اللي يكمل الاختبار تروح لعمتي، هذا عمته يفوت عندهم. قال لي ماما الجمعة نكمل، قال لي السبت نكون عندها. قلت له موجد ال sac à dos تاعو، والله لا موجد ال sac à dos تاعو. ما راحش. نديه انا، ماشي زعما يروح وحده، ما يبوجيش وحده، يخاف. قلت لك ما يبوجيش وحده، وليدي يخاف زعما الليل هاكا. كيفاش؟ الدار ظلمة من اللي راح، ما عرفت لا الليل لا النهار. البارح، ليلة البارح العيد، ما طقتش نعيط، ما نكذبش عليك، ما نكذبش، ما عرفتش. قلت لك مانيش عارفه كامل كيف راني. شغل نرقد هنا في الكيلو، نقول بالك في الليل نسمع قط هكذا، نقول بالك جا بالك، دايرة الامل تاعك شغل هكا. من بعد كي يطلع النهار نقطع على ياس، نقول ما كاش. شنو نقول لك؟ ما نسيبوش، ما ضدك شغل هكذا مخلوعة، نجري هكا ما نرقدش. الفجر كي نرقد شوية هكذا نوض شغل، نوض مخلوعة، راهو ما نفهمش. كنت عند الباب، هما كاملين يرقدوا، انا كنت عند الباب، نقول بالك دوكا يجي، بالك هذا اللي راه عندهم يطلقوه، بالك تسيبني برا نخرج كاع وحدي في الليل 2 تاع الليل 3 نخرج، ما نقول بالك راه نحطوه لهنا وما يجوني كاع الحسابات.